السلام عليكم، شوبير ديزاد كالعادة معكم. مرحبا بالناس راهم يشاهدوا فينا. اليوم جينا دروك نكملوا على الشوط الاول، الشوط الثاني، المقابله، نعطوا خلاصه على المقابله، كولومبيا بولونيا. مقابله شفناها، بولونيا فاجات الجميع بشيء ليس بالخساره تاعها الاولى وبالخساره الثانيه. فاجات الجمهور تاعها، كما يقول لك الناس اللي كانوا يتبعوا في بولونيا شافوها بالمستوى الباهت تاعها، مستوى اللي ما يشرفهاش. شفنا كيفاش الشوط الثاني كاين كولومبيا سيطرت بعد ما شوف بولونيا كي حلت اللعب، كولومبيا سيطرت، لاعبين تاعها موريالو اللي شفناه كيفاش لعب في وسط الميدان، لعب كيما نقول لك قدم كل شيء، خاصة رسالة كيما نقول لك نشكروا خط وسط ميدان تاع كولومبيا اللي عرف كيفاش يوقف كاع الهجمات، عرف كيفاش يحبس بولونيا في وسط الميدان وما خلاش بولونيا تلعب كرة قدم. ما خلا عرفوا كيفاش اللاعبين تاع كولومبيا عرفوا كيفاش في الشوط الثاني كيفاش يضغطوا عليهم ويطلعوا من المستوى، من الضغط العالي، داروا لهم ضغط عالي لبولونيا ما نجمتش على ذاك الضغط العالي. وقلنا باللي كولومبيا تبقى كولومبيا، خاصة على كولومبيا بالمستوى تاعها باللاعبين تاعها، قلنا باللي ترجع، خاصة وشنا اليوم أهداف في الهدف في الشوط الأول، أهداف في الشوط الثاني. يعني كولومبيا قدمت كل شيء في الشوط الثاني، وتبقى وتبعث المنافسة على الورقة للدور الثاني. غادي نشوفوا نقولوا بلي غادي نشوفوا مقابلة صعبة في الدور في الجولة الأخيرة. غادي نشوفوا دروك هي 3 points السنغال غادي في المقابلة الجاية غادي السنغال تعادل واحد يكفيها، كولومبيا تحوس تفوز. يعني مقابله غادي نشوفوا مقابله شيقه. بعد ما نشوفوا احنا نقولوا بلي اليابان امام بولونيا غادي تبان لي مقابله سهلة بالنسبة لليابان، بصح مقابله اللي غادي نشوفوها صعبة ومقابله واعرة بزاف بزاف بزاف، كولومبيا سينيغال. ونتمناو ان شاء الله حنا السينيغال، خاطر على كولومبيا اليوم عاودت رجعت في اللعب ورجعت في النقاط. وكما قلنا بلي هذه المقابلة تاع 6 نقاط، يعني صح تاع 6 نقاط. شفنا شوط اول كان شوية متكافئ، شوط ثاني كولومبيا سيطرت كما يقول لك على طول الخطوط، بالعرض وبالطول، قدمت مقابله في المستوى، خطه راقية، مقابله راقية فانيك. الخط التكتيك تاع كولومبيا كان جيد. شفنا كيفاش الخطة، le schéma تاع الخطة كيفاش، ال schéma تاع الخطة كيفاش كانت ال plan تاع المدرب. نعطو علامة جيدة للمدرب، خاطر علاه عرف كيفاش يقرا، نقطة الضعف تاع la Colombie. وهذه من كيما يقول لك الناس اللي قاريين واللي قراو وعندهم خبره وعندهم. وين شفنا المدرب تاع كولومبيا وين حذر من الخطر تاع ماشي كولومبيا، المدرب تاع بولونيا حذر اللاعبين تاعو من الخطر، مهاجمين وخط وسط ميدان قوي تاع كولومبيا اللي حذر منه، لكن بدون جدوى. عرفوا عندهم كودرادو وعندهم فانيك رودريغيز، هذو اللاعبين اقوياء، لاعبين ما يستاهلش بهم. بيكرمان المدرب اللي عنده خبره كبيرة، مدرب اللي عرف كيفاش يفوز اليوم، عرف كيفاش يعاود يرد الفريق تاعو للواجهة. يعني هذه فانك من المدربين، كي يكونوا عندك مدربين في اعلى مستوى، ما بين شوط مدرب يكون حيلي، يعرف كيفاش يدخل لك، يدير لك un changement، يقلب لك كاع المقابلة. يعني شفنا شوط اول هدف لصفر، شوط ثاني شفنا فيه اهداف، تمتعنا بالمقابلة، تمتعنا بشوط 45 دقيقة، تمتعنا بها ماشي 45، 5 دقائق زيادة ولا. شفنا كيفاش المقابلة تمتعنا بها، اهداف، فنيات. وين شفنا من كتلوا المقابلة شفناهم عرفوا كولومبيا كيفاش تحافظ على الكره، خلاو la Pologne يجروا وراء الكره، خلاوهم يجروا وراء الكره. على هذيك اليوم نقولوا بلي المقابلة اليوم. تعود اللاعبين، خاطر علاش؟ شجاعة كبيرة اللي كانت عندهم، وعاودوا عرفوا كيفاش يستغلوا ضعف تاع بولونيا ويفوزوا بالاداء والنتيجة ويخلوا ضغط كبير على الفرق اللي فازوا في زوج. اليوم داروا match nul، يعني مقابله التعادل اليوم ما تخدمش السينيغال، ما تخدمش السينيغال. علاه؟ خاطر علاه غادي يتلاقاو مع كولومبيا، كولومبيا تحوس على الفوز، السينيغال تحوس على التعادل، يعني غادي تكون مقابله شيقة وجميلة وفيها حماس كبير و suspense كبير. على ذيك اليوم نقولوا نعطوا علامة كولومبيا، كما كنا متوقعين باللي كولومبيا اللي تفوز وفازت. هذه هي كره قدم. صحيتو، ربي يحفظكم.